اقول لك علوش، احنا جوعانين وما عندنا ولا فلس، هسه شو نسوي؟ خنبوق. اه. والله. اي، ما طول هذا المحل قريب. يلا. علوش، ليش ما ناخذها بجنة؟ طيب. لا. ما دام مطر ناخذ مطرها ويستاهل سكنونه. والله. طلوتي. خلينا نطفر. يلا عمو، عمو، بقى شو سكنونه؟ هذا بالاسواق والله غشيم، بقنا مين مسكنونه وهو ما يدري. نوب سكنونه مطرها. والله طيب. اي والله. اكل اكل. ايه. لك ما تستحون على روحكم، تبقون من عندي شبس. عمو، والله طيب سكنونه. والله طيب. ما عندنا فلوس. ما عندنا فلوس والله. غير تقولون انا اعطيكم. ما ندري. شلون تبوقون؟ ما ندري. كنا جوعانين. يعني هيك سكنونه طيب وتبوقون؟ اي والله. طيب. كلش طيب. شبس مالته؟ اي والله. عمو، غير تجون تقولون لي، ما يصير. نسينا بعد والله. ما تنعاد ان شاء الله. بعد لا تسووها. يلا. يلا، هاي بخاطر سكنونو. صح. يستاهل سكنونو، بعد لا تسووها ابد. صح. يلا توكلوا.